يلا. Bir gün şu dünyadan göçüp gidersem, صعب انسى اللي سويته معي. Bir gün şu dünyadan göçüp gidersem. انا بشكرك من كل قلبي. Sunam sunam, kölen olam oy oy. منى. Boşa gider de gözyaşların ağlama. لك يلا تحركي. Sunam sunam, kölen olam. منى، شو عملتي اليوم؟ رحت مع البنات لعند المختار مشان الهويات، قال بعد اسبوع بتطلع. وانت؟ قدمت ورقة النقل، كتبت لهم فيها شغلات حتخليهم ينقلوني بسرعة. بس تطلع هويتك بنتزوج فورا إن شاء الله، ما يتأخروا فيها كتير. ما عاد فيك تستنى؟ شيخي، بدي أسألك بس والله خجلان. مور يا عبد الله. أستغفر الله، ما بعرف كيف بدي بلش. لهالدرجة؟ قول، شغلت بالي. شيخي، بيصير الإنسان يتدين وما بيعرف إمتى رح يوفي الدين؟ فهمت عليك يا ابني. احكي قديش لازمك مصاري، بركي بقدر بدبرهم. أكيد ما عم تمزح، مو هيك شيخي؟ لا أبدا، يعني قديش لازمك يا عبد الله؟ Ay. Ay. والله الشغلة مو شغلتنا، عم برجع ظهري مكسور، يلعن ابو هالشغلة. يا نحن خرج تالي، نحن دوسي دوسي دوسي، اطلعي لفوق يا بابا، اطلعي لفوق. ايوه. والله وانا مثلك يا عمي، كسر ظهري وحاسس انه صار معي ديسك. بكره رح اطلع مع امين وسهيل لندور على شغل. ما تستناني بابا. وشلون بدنا ندبر مصروف البيت؟ ولا ناويين نشحت؟ شو رأيك؟ هذا هو المحل اللي قلت لك عنه. طلع، مو كأنه معجوق كتير؟ انت ما بتفهم، قلت لك لما اجينا الصبح كان في اثنين ختيار وزلمه هالقد طوله. معقول محل مثل هاد ما له حراسة؟ ولا انت اكيد ما بتفهم او مفكرني عم بكذب عليك، عم اقول لك دخلنا بكل سهولة. الله يوفقك، بلانا هالشغلة. تصطفل، شغل العتالة احسن لك. قوم أخي، قوم هلأ بتاخد برد. مبروك، يلا قوم قوم، يلا أخي. شو ناموا كلهم؟ تأخر الوقت، قوم تسطع التخت أريح لك. قمت، راح أدخل لجوا. شو لقيت شغل؟ عم دور أخي، عم دور. أكيد راح تلاقي شغل، أنت على طول بتشغل عقلك وبتنجح، نحن مالنا مثلك. احكي يا مبروك، شو قصدك؟ ما قصدي شي، بعرف إنه مهما حاولنا ما بنرجع مثل قبل. نحن غلطنا بحق بعض وصعب كثير نصفى. ما في شي صعب علينا. صعب كثير يا أخي. والله إذا حطينا إيدينا بإيدين بعض بنقدر. شغلنا يا أخي، رح نقدر نرجعه كمان؟ كيف؟ طلع ليكنا صرنا على الأرض بندور على الشغل وما عم نلاقي. نحن طول عمرنا معلمين ونشغل ناس معنا، وهلأ صفينا. عم ندور على شغل. عاجبك الوضع؟ بعد اللي مريت فيه الحياة علمتني كتير. لازم نبلش من جديد. هي لازم. شرف اللي حضرتك، شو استفدنا غير انه تكسرت اجرينا؟ بلا علاك ولا مو احسن ما تقعد تسكر للصبح؟ سهيل، ها؟ لساتنا على اتفاقنا مو هيك؟ ما بعرف، بلاها احسن. انا خايف اذا لقطونا بنتبهدل. مين بده يلقطك؟ ها؟ لا تضرب، انا ما عم امزح، بلكي لقطتنا الشرطة. ولك حاجتك تضرب شو خويف. خلصنا، يلا فوت. مرحبا اخي. اهلين. امي شو صاير؟ تعا يا ابني، هدول العساكر اجوا من النفوس مشان هويات البنات. رح نبلش ناخذ بيانات منى. مين ولي امرها؟ حضرتك؟ مبلا، انا امها. تفضل. ظريف، ظريف كتير. بنصحك تاخده، المحل شغال. أنا مضطر ضل مع زوجتي لأنها مريضة. الله يشفيها. بصراحة يا أخي أنا ما عندي هلأ غير نص حق المحل. إذا بتقبل منوقع العقد فورا، والمبلغ الباقي إن شاء الله منوفيه كل شهر. طيب، الله يبارك لك. تسلم يا أخي، تسلم تسلم تسلم.